استمع جيدا. إذا كنت تعاني من السعال المستمر أو التهاب الشعب الهوائية أو ضيق في التنفس، فهذه الوصفة الطبيعية قد تغير حالتك خلال 3 أيام فقط. لكن قبل أن نبدأ، احفظ هذا المقطع واضغط إعجابا حتى لا تفقده لاحقا. نبدأ مباشرة. أولا، نأخذ عودا واحدا من القرفة. القرفة تقوي المناعة وتخفف الالتهاب وتساعد على فتح مجرى التنفس. ثانيا، قطعة من الزنجبيل الطازج. الزنجبيل مضاد قوي للالتهابات، يدعم الأوعية الدموية ويساعد الجسم على مقاومة نزلات البرد والسعال بشكل فعال. قبل الانتقال للمكون التالي، اكتب لي في التعليقات من أي بلد تشاهد هذا الفيديو. أحب أن أرى مدى انتشار هذه الوصفات بين الدول. ثالثا، نضيف حبتين من القرنفل. القرنفل غني بمضادات الأكسدة، يعزز جهاز المناعة ويخفف التهاب الحلق والشعب الهوائية. رابعا، نأخذ قشر ليمونة واحدة. قشر الليمون مصدر ممتاز لفيتامين سي، يدعم المناعة ويقلل الالتهاب في الجهاز التنفسي. نضع كل المكونات في لتر من الماء، ثم نضيف عصير ليمونة كاملة. عندما يبدأ الماء بالغليان، نتركه يطهى لمدة 7 دقائق فقط. سنحصل على منقوع قوي يساعد على تنظيف الرئتين وتهدئة السعال. طريقة الاستعمال: يشرب المشروب دافئا 2 مرات في اليوم، صباحا ومساء، ويمكن تحليته بالعسل لمن يرغب، فهو يزيد من فاعليته ويهدئ الحلق. خلال 3 أيام فقط ستلاحظ الفرق: تنفس أسهل، سعال أقل، وصدر أنقى بإذن الله. إذا استفدت، اضغط إعجابا وشارك المقطع مع غيرك لتعم الفائدة.